حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Bon، على بالي طولت عليكم، je suis vraiment désolée. عندي شحال ما درت لكمش فيديو، الله غالب كان عندي un empêchement. Alors vidéo تاع اليوم حتكون على le talc اللي هي بودرة الاطفال. Bon، كامل كبرنا به كي كنا صغار. احنا pour nous le talc spécial pour les bébés، يديروا لهم باش يرطبوا la peau، حاشاكم كي كنت هريه ولا حاجه. Mais دوكا vu l'avis تاع plusieurs youtubeuses et tout، ظهر بلي le talc متعدد الاستعمالات. Alors نقدروا نستعملوه لتكثيف الرموش، c'est-à-dire اللي عندها الشفتين تاعها ماشي معمرين، فارغين، وتحبوهم يبانوا قويين، تحكم هذاك le pinceau تاع الماسكارا ولا un pinceau تاع maquillage normal، ديري شوية تالك على les cils تاعك ومن بعد تجوزي le pinceau تاع الماسكارا، يعني تشوفي نتيجة فوريه. جربوها، ماشي حاجة واعره. نقدروا تاني نستعملوه كيما la poudre compacte. Par exemple كي نديرو fond de teint liquide ولا كريم، نحبو نستومبيو هذاك ال fond de teint ونثبتوه، c'est-à-dire نفيكسيوه، نروحو نديرو la poudre compacte. Bon، على بالنا بلي رخيصة رخيصة كامل، راهي بالك دير 400 ولا 500 دينار، 50,000. البنات اللي ما عندهاش ما تكسر راسها ما والو، تقدري ترومبلاسيها facilement بهاد la poudre تاع le talc. Elle est parfumée، soft، و personnellement يعني عن تجربه كي جربتها، bon انا سيت كيما نقولوا نص le visage درت فيه la poudre compacte وجربت تاني هذه جونسون، vraiment يعني تحسوا presque la même chose، ما كاينش vraiment فرق بيناتهم. Au contraire هذه تعطيك واحد la douceur impeccable. تاني نقدروا، bon قبل ما نجوز لحاجة واحدة اخرى، كي ديروا هاد la poudre، par exemple اللي عندهم la peau sèche، يعني بشره جافه، ديروا هاد التالك هذا، ديروه بال pinceau ولا beauty blender وخليوه une minute ومن بعد هذيك نفضوا هذيك الزيادة بواحد دقيقه. من بعد اللي عندها la peau grasse تخليها واحد 3 minutes، parce que معروف بلي la peau grasse يعني هاد le talc ينشفها، يمتص كامل هذاك le gras. Donc تقدروا تاني تستعملوها comme un fixateur لل rouge à lèvres تاعكم، ولا كو حابين ترجعوا ال rouge à lèvres تاعكم mat. دوك انا عارفين كاع بلي c'est la tendance او à la mode et tout. اللي عندها les rouges à lèvres هادوك اللي كانوا pailletés ولا gras يبرقوا كيما les gloss، وهي حابة هذيك la couleur وما صابتهاش في ال mat، tout simplement تحكم شوية شوية talc بال pinceau، ديرو فوق les lèvres تاعها. Non seulement راح يولي mat، en plus de ça راهو رايح يشد لك كتر، يعني وقت اطول. زيدو تاني نقدروا نخدموا به comme un masque اللي يفتح البشره، c'est-à-dire éclaircissant، واللي كان عندها les cicatrices تاع حب شباب، par exemple تاخذوا واحد، نقول واحد l'équivalent تاع مغرفه، مغرفه ماكله تاع le talc، وتاني تخلطوا لها ما ورد. ما ورد par exemple ما ديروش quantité، زعما ما نقولكمش انا مغرفه هادي مغرفه هكذا، non. الا درتي مغرفه ماكله تاع le talc، شمخي عينك ميزانك بشوية قسمه تجي une crème. هذيك la crème تابليكيها بال pinceau، soit في ال visage تاعك ولا في يديك، في رجليك حاشاك، في les aisselles، ça dépend المش كي حتستعمليها، وتخليها entre 10 à 20 minutes. كي تنشف ديريها شغل un exfoliant بهاد الحركه، تقشريها شغل، ومن بعد تغسلي بماء دافي. Bon، الا كو حابين تشوفوا الطريقة معايا ماشي مشكل، خلوا لي في les commentaires ندير لكم الوصفه. حاجة واحدة اخرى تانيت، اللي عندها شعر دهني، c'est-à-dire gras، يتسبك تمتم شعرها، واللي تقعد تغسلو deux trois fois في السمانه، يعني تنحيلو من بعد la brillance تاعو، تهلك الشعرة تاعها. Alors واش دير؟ تحكم شوية تاع toujours le talc، puisque الموضوع تاعنا اليوم، وترشو على الجلد تاعها وتمشط bien sûr avec une brosse. هذاك le talc راح ينشف ال gras اللي عندها في شعرها، ويسهل تاني في عملية كما نقولوا التمشيط. تاني كاين astuce واحدة اخرى. نعرفوا بزاف باللي حوايجنا يقدروا يطاشاو بالزيت تاع الماكله، بال gras، c'est-à-dire sérum تاع الشعر et cetera، وفي الحوايج ماشي سهل باش يتنحى. Donc facilement واش نديرو؟ نحكمو شوية من le talc ونديروه فوق هذيك la tache اللي عندنا تاع le gras ونخليوها. هذاك le talc راح يمص هذاك الزيت اللي كاين فوق الحوايج ولا فوق toile cirée ولا ça dépend وين جاتكم. خليوه quelques moments هكذا حتى كي يمص هذاك le gras، ومن بعد يجيكم سهل باش تغسلوه. نستعملوه تاني البنات باش نعطروا الفراش تاعنا. par exemple ماشي غير هاد التالك تاع جونسون ولا هذا، c'est la marque، هذا c'est Ipos، normalement c'est Ipos. هاي ليك الفوقه Ipos. donc ما راكوش obligés تشريو هذا، كاين d'autres marques. تروحوا عند اللي يبيع cosmétiques تصيبوا عنده parfumé، كاين اللي بالورد، كاين اللي ب la lavande، كل واحد و l'arôme تاعو. donc هذا spécialement اللي جاي aromatisé تقدروا ترشوه على فراشكم spécialement في الصيف، parce que علاش؟ يمد لكم واحد la fraîcheur، واحد الريحه، يعني vraiment ما شاء الله. و en plus حنا معروف بلي في الصيف ما كاش اللي ما يعرقش، حاشاكم. donc هذاك ال talc non seulement يمد ريحه مليحة ورطوبه، plus que ça راح يمص هذيك الرطوبه، c'est-à-dire العرق اللي يكون في الفراش. تقدروا تاني تستعملوه بالنسبة للبنات ولا الاولاد اللي حاشاكم رجليهم يعرقوا. automatiquement كي يعرقوا رجلين راح يكون عندنا ريحه ماشي مليحه. en même temps هذاك العرق يولينا شغل humidité، يعني رطوبة داخل الصباط، وهذيك الرطوبة راح تولد لنا فطريات، des champignons، عافانا الله واياكم. donc هاد les champignons راح يدير لكم des maladies، بعيد الشر. alors واش نديرو حنايا؟ كاين اللي يستعمل الشب، شب مطحون، ودوكا راهو يتباع même عند العشابين et tout، يديروا له واحد l'arôme شغل عنبر، هذاك مليح. واللي ما عندهاش هذاك تقدر تستعمل le talc، ترش تاني في الصباط ولا في تاعها ولا في تاع راجلها، ça dépend، ترشي une quantité وتلبسي la chaussure تاعك normal. bon، هذا كان الفيديو تاع اليوم بنات. ماشي معناتها غير هاد الحاجات اللي قلت لكم اللي نقدروا نستعملوا التالك فيهم، non، كاين بزاف وبزاف. donc هو متعدد الاستعمالات وما يضرش نهائيا. alors كيما قلت لكم، اذا كنتوا حابين تشوفوا d'autres vidéos ما عليكم غير ديروا لي j'aime وديروا لي subscribe وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. واذا عندكم طلبات ولا des vidéos حابين تشوفوهم خلوا لي تحت في les commentaires. تهلاو في روحكم، bye bye.